سكان واد بربوشه رانا في عام نعاني، جات فيضانات، رانا في حاله لا يرثى لها، ما كان اللي شاف فينا لا مسؤول لا حتى واحد. 20 مليار، قال اخدموا une statue مع متحف تاع الامير عبد القادر في الجبل تاع مرجاجو. اللجنة رانا في 5 ايام لحد الان ما كاش اللي جا شافنا وجا شاف حالتنا. الحيطان حيريبو، الشجر طايحين علينا، بزاف ناكلوها، ما كاش منين نشرو، الطريق مقطوعه. وين شكون يشوف لينا حنايا؟ لوين تنقعدوا هكا؟ القرارات لحد الان مازال ما داروا حتى قرار. نروحوا ليهم يقول لك روح لدارك دوك نجي لك. احنا تظلمنا وتحقرنا، الظلم الاول في الهدم والظلم الاكبر والكارثه الكبرى في الفيضان. قال لك تروح l'ARHP، تروح l'ARHP، يهدوا لنا ديورنا، ها هم وراهم شهادة كاع الجيران. ها بجوارينا. ها جيبي امه محمد قاعد تشهدك بلي احنا كنا هنا. بطبيعة الحال ان هذه الامطار تكون تسبب في خسائر نظرا لحجمها، والخسائر مهما كانت ممكن كانت تكون اكثر ضرر لولا التدخل نتاع مصالح الدولة والسيد والي مع كل يعني اللي معاه، حرصوا في يعني الساعات الاولى باش يكونوا حاضرين وباش يعملوا لانقاذ مواطنينا، لابعادهم عن الاخطار المحدقه بهم. دوك حنا ملزمون وفي ظرف اسبوع، هذا هو الحرص تاع السيد رئيس الجمهورية وهي التعليمات تاعو، باش الاوضاع ترجع كما كانت عليه في السابق. كل الوسائل تاع الدولة ستخصص لتطبيع الامور. السيد رئيس الجمهورية كذلك خصص 10,000 مليار دينار، يعني 1000 مليار فقط لتوظيفها لتطبيع. donc اذا بقى في دارو خايف يقعد خايف. انا مانيش خايف دركا، انا خلاص كنت نخاف، كنت نخاف، كنت نخمم غير في خبزه ولادي، بصح دوك خبزه ولادي وراحت، طوموبيلتي شتوها وراهي، هذيك اللي كنت نسترزق بها. انا قاعد تاع 2 تاع الصباح لهنا، الناس كانت راقده بيتي لاباس بها، انا شت داري طوموبيلتي دايها الواد، رايحين كاع ونقول حسبي الله ونعم الوكيل. وكاين اللي اكثر مني كاع، واش راني هنا في مشكل. ارواحوا لينا، ارواحوا لينا، شوفونا. قال لك نجوا ليكم ندوكم المنكوبين اللي راكم ما عندكمش صح، نجوا ندوكم. ما جاوش، ما شافوناش، جاو مركاونا في الورقة، ما داو ال numéro تاع التليفون، بصح عندنا 5 ايام وحنا مرميين. تركيا فين هراطه ولا الألف؟ 5 ايام وحنا مرميين لهنايا، ما كاش اللي شاف. ارواحوا شوفونا، ارواحوا، ارواح قول لي يا وديني احنا نعطي لك كاش حاجه، ارواح خبيني. قلتوا بلي جبنا les tentes، les tentes وراهم les tentes؟ هاهم les tentes، les زارات ماشي تاوعي هذو، هذو ماشي تاوعي هذو، هذو ماشي تاوعي، هذو سلفوهم لي باش درت القيطون. رزقي راح كلش مع الماء، ما عندي والو. اذا باش نديماري à zéro. وكاين قلت لك ماشي غير انا، خليها ربي، ناس محتاجه هنا اكثر مني. سكان واد بربوشه رانا في عام نعاني، جات فيضانات، رانا في حاله لا يرثى لها، ما كان اللي شاف فينا لا مسؤول لا حتى واحد. اللجنة رانا في 5 ايام لحد الان ما كاش اللي جا شافنا وجا شاف حالتنا. الحيطان حيريبو، الشجر طايحين علينا، بزاف ناكلوها، ما كاش منين نشرو، الطريق مقطوعه. وين شكون يشوف لينا حنايا؟ لوين تنقعدوا هكا؟ القرارات لحد الان مازال.